وليد الركراكي الله كتب لينا التأهل في ملعب مولاي عبد الله. كنت تأهلت في وجدة غادي نتقلق. واش كنت الركراكي؟ شكون انت؟ واش كنت يا يبان لي اللي جا كيهضر على الشرق؟ واش نتوما ما حامليناش ولا كيفاش؟ واش حنا ماشي مغاربة ولا كيفاش؟ فهمنا فهمنا فهمنا. ما تنساش نهار هبطنا لك السروال في كأس العرش والسوبر. ها لا راك الصراحة، لا انا الى تأهلت في وجدة صراحة غادي نتقلق. شكون نتايا؟ من انت؟ شكون انت في هاد البلاد؟ تعرف علاش ما لغاش الزياش؟ حيت من الجهة الشرقية. هذا خونا هذا اصلا انا بداتي في الاول ما ارتحيتلوش انا هاد السيد، نقولها لك نيشان، نقولها لكم نيشان، باش تجي تحشي لنا حنا صحاب في الجهة الشرقية وقدام الاعلام الهضرة، راه بحال هضرت على وجده بحال هضرت على بركان، بحال هضرت على بركان بحال هضرت على وجده. حنا في الجهة الشرقية رانا واحد. ولكن ماشي ال défaut فيك انت، ال défaut لعب فينا حنايا، حنا اللي كنرحبوا بك وكنكبروا بك وكذا. علاش كنقول لكم الاخوان ديك التصارى المرة الجاية اللي جبد كلمة وجده ولا بركان على اللسان ديالو ما تعقلوش عليه. والله العظيم، والله العظيم رانا كنولينا ندستروا بنادم علينا.